ندوزو l'exercice 3. On considère l'oxydation lente de l'acide oxalique اللي عطاونا la formule ديالو par les ions permanganate. يعني غادي يكون واحد la réaction entre l'acide oxalique ou les ions permanganate. Alors à T est égal 0, on mélange un volume V0 égale 25 ml d'une solution de permanganate de potassium. Sa concentration est 10 à la puissance moins 2 mol par litre avec un volume de l'acide oxalique. On a la concentration dialo et on ajoute l'acide sulfurique pour rendre le milieu réactionnel. يعني l'acide sulfurique ما غاديش يدخل في هاد لا رياكسيون، هو غير باش كيردنا واحد لو ميليو كيكون عندنا واحد لو ميليو acide. Alors 1, écrire les demi-équations oxydoréduction des deux couples correspondants dans cette réaction et déduire l'équation bilan. Alors هنا راه نسيت ما عطيتكمش هاد les deux couples. Alors باش يعاونوكم انكم تكتبوا les deux demi-équations وتستنتجوا l'équation bilan. اذا نبداو بلو كوبل الاول. او باش غادي نبداو بلوكسيدون ولا لو ريدكتور غادي نشوفوا لو رياكتيف اللي غادي يشارك، يعني MnO4- كيمثل لوكسيدون. الوغ غادي نبداو به MnO4- ونكتبوا هنايا لو ريدكتور CMN2+. او هنا عندنا ان اليمون دو مانغانيز، هنايا ان اليمون، عندي هنايا 4 اليمون دوكسيجين. الوغ غادي نزيدو بو اجوستي لي اليمون دوكسيجين كنزيدو لا موليكول دو. الوغ 4 H2O. غيبان لنا هنايا الهيدروجين شحال C8، 4 fois 2 C8. او غادي نزيدو H+، C8 H+. ندوزو دابا لي شارج. الوغ هنايا عندي دو شارج بوزيتيف، الوغ غادي ندير بلس 2 دير ايغال. هنا عندي اون شارج نيجاتيف هي موان 1 اي 8 شارج بوزيتيف. او دابا غادي نشوفو شحال خاصنا هنايا من شارج نيجاتيف باش يولي بحال هاد لو كوتي بحال هذا. الوغ هنا غادي نديرو بلس ان يعني لو نومبر ديال لي زيليكترون، لان غادي نزيد هنايا دي زيليكترون حدا لوكسيدون. الوغ غادي نحسبو، غادي نلقاو بان ان est égal 5. الوغ سي 5 او موان. دابا الا عاودنا حسبنا غادي نلقاو هنايا دو شارج بوزيتيف بحال هنا. ندوزو لو كوبل الثاني. شكون اللي غادي يتفاعل؟ سي لو ريدكتور. او هنا قالوا لنا l'oxydation. On considère l'oxydation يعني هاد l'acide oxalique شنو غادي يوقع ليه؟ واحد l'oxydation، بالتالي هو لو ريدكتور. الو غادي نبداو بلو ريدكتور H2 C2H2O4 غادي يعطينا هنايا CO2. نبداو بالكربون، هنا عندي 2 هنا عندي 1. او غادي نضربو في 2 غادي يولي لنا 4 اتوم دو كربون ديال الاكسجين، هنا 4 اتوم دوكسيجين. يعني غادي يبقى لنا مشكل في الهيدروجين، هنا عندي 2 اتوم ديدروجين. الوغ هنايا بور اجوستي لي زيليمون ديدروجين غادي نزيدو H+. الوغ غادي نزيدها هنايا شحال؟ غادي نزيدو 2 H+. هنا في هاد لو كوتي عندي 2 شارج بوزيتيف، يعني هنايا غادي نزيد هنا باردون 2 شارج نيجاتيف. ما عمر لي زيليكترون كيكونوا حدا لو ريدكتور. دابا غادي نجمع هاد لي دو دومي ايكواسيون باش نلقى ليكواسيون بيلون. قبل ما نجمع هاد لي دو دومي ايكواسيون خصنا نتاكدوا بان راه كاين لو ميم نومبر ديال لي زيليكترون. الوغ هنا كاين 5 الكترون وهنا كاين 2 زيليكترون. باش يولي لو ميم نومبر غادي نضربو هنايا في هاد العدد هذا في 2 وهنا غادي نضربو في هاد العدد هذا يعني في 5. اذا كنجمعوا هاد لي رياكتيف في هاد لو كوتي ولي برودوي في هاد لو كوتي وما تنساوش تضربوا في هاد لو نومبر هذا. فاش كنكتبوا هاد ليكواسيون بيلون كنشوفوا بان هنايا راه عندي 16H+ وفي هاد لو كوتي عندي 10H+. الو غادي نختازلو. شنو غادي يبقى لنا في هاد ليكواسيون؟ نعاودو نكتبوها 2MnO4- بلس الوغ 16 وهنايا 10. الو غادي تبقى هنايا 6H+ بلس 5 C2H2O4 اللي كتعطينا 2Mn2+ بلس 8H2O plus 10 CO2. En deuxième question 2, calculer la quantité de matière des réactifs mis en jeu dans cette réaction. Alors, شنو هما les réactifs اللي عندنا؟ عندنا MnO4- وعندنا C2H2O4. اما لاسيد سولفوريك راه كيكون اون اكسي، يعني كيكون بوفره باش كيكون عندي واحد لو ميليو اسيد. باش نحسبوا لا كونتيتي د ماتيير ديال MnO4-
سي لا كونسونطراسيون ديالها في لو فوليوم. الوغ عطينا لا كونسونطراسيون هي سي زيرو، لو فوليوم هو في زيرو بالمليلتر. الوغ هنا ضروري ما نحولوه للتر، غادي نضربو في 10 على بويسونس موان 3 وغادي نلقاو لا كونسونطراسيون ديال ام ان او 4 موان. وبالنسبه لا كونتيتي دو ماتيير ديال لاسيد اوكساليك عندنا لا كونسونطراسيون ديالها هي 10 على بويسونس موان 1 مول بار لتر، و لو فوليوم سي 20 مليلتر غادي نحولها للتر وغادي نلقى شحال لا كونسونطراسيون ديال لاسيد اوكساليك. Alors 3 déterminer le réactif limitant. Alors دابا باش نعرفوا لو رياكتيف ليميتون قلنا شكون هو لو رياكتيف ليميتون؟ هو لو رياكتيف اللي غادي يتسالى الاول. يعني فاش كتكون عندي واحد لا رياكسيون الا تسالى واحد من لي رياكتيف راه غادي تحبس لا رياكسيون، يعني هذاك اللي كيتسالى الاول وهو اللي كيوقف لا رياكسيون كنسميه لو رياكتيف ليميتون. Alors باش نحددوا لو رياكتيف ليميتون كنستعملوا لو طابلو دافونسمون. الا كنتو ضابطين الدروس ديال العام اللي فات راه خدمنا بهذا لو طابلو دافونسمون بزاف، راه ما غاديش تلقاو نهائيا المشكل في هذا النوع ديال الاسئله هادو. دونك بالنسبه لو طابلو دافونسمون كنكتبوا ليكواسيون بيلون كتكون طبيعه الحال ايكيليبري، كنعمروه بلي كونتيتي د ماتيير. الوغ بالنسبه ل H+ كنكتبوا اون اكسي يعني راه كاين بوفره. بالنسبه ل H2O كنكتبوا حتى هو راه عندنا اون اكسي لان عندنا واحد لا سوليسيون اكوز يعني محلول مائي راه كيكون فيه الماء بوفره. هو دابا اللي كيهمنا هنا هو لا كونتيتي د ماتيير ديال هاد لي رياكتيف. الوغ هنايا MnO4 موان لا كونتيتي د ماتيير ديالو هي 2,5 fois 10 à la puissance moins 4. الوغ هنا لا كونتيتي د ماتيير راه بالمول كلشي اون مول. بالنسبه لا كونتيتي د ماتيير ديال H2CO4 يعني لاسيد اوكساليك سي 2 fois 10 à la puissance moins 3 مول. الوغ هادي لا كونتيتي د ماتيير في ليطا انيسيال يعني في البدايه قبل ما يتفاعلوا بيناتهم. يعني لو برودوي بطبيعه الحال غادي يكون زيرو لان مازال ما بدا تفاعل، مازال ما بداو كيعطيونا دي برودوي. ندوزو ليطا انترميديير. الوغ فاش غيبداو يتفاعلوا غادي تبدا تنقص واحد لا كونتيتي د ماتيير من هاد MnO4 موان. الوغ هاد لا كونتيتي د ماتيير هي موان 2x هو لافونسمون. الوغ هاد 2 ها منين جبناه هنا غادي تنقص واحد لا كونتيتي د ماتيير ديال 5x. الوغ هاد 5 هادي هي اللي كنكتبوها هنا غادي تبان واحد لا كونتيتي د ماتيير ديال 2x وهنايا غادي تبان واحد لا كونتيتي د ماتيير ديال 10 وهنايا x. يعني مهم ان تكون ليكواسيون ايكيليبري. الا ما كناش عرفنا اننا نكتبوها مزيان راه غادي يكون هاد الطابلو دافونسمون يعني غلط. بالنسبه لاكس ماكس غادي نعوضوا هاد اكس باكس ماكس يعني غادي يكون لافونسمون ماكسيمال. داك لا كونتيتي د ماتيير اللي غادي تنقص راه غادي تكون ماكسيمال. هاو دابا باش نعرفوا لو رياكتيف ليميتون كنحطوا دو زيبوتيز جوج الفرضيات. كنفترضوا في الاول بان هاد لو رياكتيف هذا هو لو رياكتيف ليميتون. الا كان لو رياكتيف ليميتون يعني في ليطا فينال في الحاله النهائيه ما غاديش يبقى. يعني هاد لا كونتيتي د ماتيير هادي كامله راه لا كونتيتي د ماتيير ديالو في ليطا فينال غادي تكون تيغال زيرو. او الا كانت لا كونتيتي د ماتيير تيغال زيرو هي كتساوي هادشي يعني غادي نديرو هادشي اللي هنايا تيغال زيرو ونجبدو منه شحال هي اكس ماكس في هاد الحاله ديال هاد ليبوتيز الاولى. او كنحسبوا اكس ماكس. نجيو ليبوتيز الثانيه الفرضيه الثانيه كنفترضوا بان هذا هو لو رياكتيف ليميتون. الا كان هو لو رياكتيف ليميتون يعني في هذه الحاله النهائيه في ليطا فينال لا كونتيتي د ماتيير ديالو ايغال زيرو. وشحال هي لا كونتيتي د ماتيير في ليطا فينال هي هاد 2 fois 10 على بويسونس موان 3 موان 5 اكس ماكس. ونحسبوا شحال هي اكس ماكس في هذه الحاله. كنقارنوا ما بين هاد لي دو فالور اللي لقينا في ليبوتيز الاولى اللي حطينا وفي ليبوتيز الثانيه وكناخذوا لا فالور لا بلو بيتيت. يعني لا فالور لا بلو بيتيت هي 1,25 fois 10 على بويسونس موان 4 وبالتالي اكس ماكس راه هي هاد لا فالور هادي الصغيره ولو رياكتيف ليميتون راه هو MnO4 موان. Deuxième question 4 déterminer la quantité finale et déduire la concentration des ions manganèse à la fin de la réaction. Alors هادوما les ions manganèse باش نحسبوا la quantité de matière à l'état final هي هادي هي ديال المنغنيز Mn2+ راه هي 2x max وديجا حسبنا شحال هي x max. alors c'est 2 fois 1,25
fois 10 à la puissance moins 4. غادي نحسبو غادي نلقاو سي 2,5 fois 10 à la puissance moins 4 mol. Alors هادي هي لا كونتيتي دو ماتيير اللي تكونات ديال هاد لي زيون مانغانيز. او دابا باش نحسبو لا كونسونطراسيون ديالهم في ليطا فينال. او كنعرفو بان لا كونسونطراسيون هي لا كونتيتي دو ماتيير ليطا فينال ديال Mn2+ على لو فوليوم. الوغ لو فوليوم اللي غيكون هو لو فوليوم ديال لو ميلونج كامل. الوغ لا كونتيتي دو ماتيير يعني le volume total. La quantité de matière il y a 2,5 fois 10 à la puissance moins 4. Le volume total هو les volumes اللي عندنا هنايا. يعني هي 20 millilitres plus 5 millilitres plus 25 millilitres. alors هادشي كامل غادي نحولوه للتر، يعني غادي نضربوه في 10 à la puissance moins 3. غادي نحسبو غادي نلقاو بان لا كونتيتي دو ماتيير ديال لي زيون مانغانيز في ليطا فينال سي 5 fois 10 à la puissance moins 3 mol par litre. Deuxième question 5. La couleur des ions permanganate est violette. L'acide oxalique et les ions manganèse n'ont pas de couleur. Indique comment l'évolution de cette transformation chimique est mise en évidence. يعني هنايا شكون هما لي رياكتيف اللي عندنا؟ هو هاد لي زيون بيرمونغانات عندهم واحد لا كولور فيوليت. هاد لاسيد اوكساليك ما عندوش كولور. هاد لي زيون هادو يعني فاش كيتكونسوماو هاد لي زيون هادو كيعطيونا هاد لي زيون مانغانيز. هاد لي زيون حتى هما ما عندهمش واحد لا كولور. يعني كيفاش غادي نقدو يبان لنا هاد ليفوليسيون ديال هاد لا ترانسفورماسيون؟ يعني يبان لنا لان هادي راه سي اون رياكسيون لونط، وبالتالي راه ممكن اننا نتبعوا ليفوليسيون ديالها. alors دابا هاد لي زيون اللي عندهم واحد لا كولور فيوليت غادي يبداو يتكونسوماو بطبيعه الحال، غيبداو يتفاعلوا مع هاد لاسيد اوكساليك باش يعطيونا Mn2+. الوغ هاد لي زيون هادو قلنا ما عندهمش واحد لا كولور، يعني هادو فاش غادي يبداو يتكونسوماو غادي تبقى هاد لو ميليو رياكسيونيل، يعني هاد لو ميلونج اللي غادي يكون في الاول عنده واحد لا كولور ديال هاد لي زيون هادو، لان هادو كيتميزوا بواحد لا كولور فيوليت، يعني غادي يكون لا سوليسيون كامل فيوليت. يعني فاش غادي يبداو يتكونسوماو شنو غادي يبقى؟ غادي يبدا هاد لا كولور كيخفاف، يعني ما يبقاش داك لا كولور فيوليت اللي هو فونسي، لان هادو اللي غاطيين داك لا كولور غادي يبداو يتكونسوماو، غيعوضوهم هاد لي زيون هادو Mn2+. وبالتالي غادي نبقاو نشوفوا بان هاد لا سوليسيون كيبقى يتبدل اللون ديالو، يعني كيبقى ما كيتبدل من داك الموف المغلوق وهو غادي يعني كيتفتح، حتى في التالي ما غاديش يبقاو كاع هاد لي زيون غيتكونسوماو كاملين، يعني لا سوليسيون غادي ما غاديش تبقى كاع عندها داك لا كولور، غادي تولي واحد لا سوليسيون ترانسبارونت. الوغ هادشي اللي كتبناه هنايا. هاد لا ترانسفورماسيون اللي هي لونط نقدروا نتبعوا ليفوليسيون ديالها غير بلوي نو، يعني كنشوفوا واحد لو شونجمون دو كولور، كنشوفوا واحد التغير في اللون ديال هاد لو ميلونج. وبالتالي كنكونوا سالينا هاد ليكزرسيس 3. اذا نتلاقاو في الفيديو الجاي باش نشوفوا لا كوريكسيون ديكزرسيس 4 و 5. حاولوا تخدموهم قبل.